مرحبا من جديد بكل اوفياء قناة حنبعل الفضائية التونسية في هذا الجزء الثاني من برنامج l'interview. نتحدث عن النادي الافريقي. سؤال وجهه لك احد المشاهدين بسام بخصوص اللمة اللي صارت وما بعد اللمة، شنو اللي صار وشنو المستقبل في القريب العاجل، شنو باش يصير في ظل هذا الوضع؟ احنا نادينا باللمه في حصن بالمكشوف، تلمينا الناس وكان الواقع الايجابي، لانه رئيس نادي مهم ان يكون ملمين به الناس اللي تخدم واللي خدمت قبل، هذا مهم جدا. لكن زاد نادينا بالحكمة، ومن الحكمة مش نجي قبل مقابله بجاية ثم شكون يخرج يتكلم يقول كان ما نترشحوش يستقيل الرئيس، وبعد ما نخسروا الماتش نقول الرئيس استقال. هذا ليس من الحكمة. السيد سليم الرياحي ما عادش يعيشك كلمة نستقيل، ما عادش نسمعوها لين يوفى العام. صحيح حطيت فلوسك وحطيت دينتك، لكن ماكش حر نفسك في الامور هذه. عايشك سليم، يعيشك يا سي سليم، ما تشعر نفسك. احنا توا في ظرف صعيب، عندنا فريق كما كان يحكي خالد، عندنا امكانية باش نقدموا مقابلات باهيه. كلمة تستقيل وفاء ما عادش نحكيو فيها. سامحني لا خليني نكمل. عايش سي مختار. لا على كلمة استقالة، انت سمعت سي مختار يحيى قال انا استقيل، سمعتوش انت يا سي مختار، سمعتوش انت. مال اللي يتكلم يخرج من اذا ما تدخلش كلمة يا حمال، اللي يتكلم يخرج ما تدخلش كلمة يا حمال، والله بسام ما تدخلش كلمة يا حمال، والله كلمته انا يا سلام. انا نهار الجمعة مع سي سليم، انا نهار الجمعة في المغرب كلمته في التليفون، قال لي ماشي نهار الاحد، وكلمته في موضوع وقال لي عندك الحق وراني باش ننظف يا بسام. d'accord يا خويا، كلمة انت جيت هزيتنا في palier، يعيشك جي الصيف توفى ال saison ما عادش نجدوا الموضوع هذايا. تو عندك خليه ازمة، عندك فريق يلزم يرجع للاشعاع نتاعو، يرجع يلعب مقابلات قوية. عندك 10 مقابلات لازم النادي الافريقي يلعب على وجهه الحقيقي، وبعد نحكي. ويلزم الناس الافريقيين يحبوا النادي الافريقي كما يحبوا الاندية كلهم، يسيبونا من الفيسبوك، الحسابات الفيسبوك هي تحسب، هي اللي قاعدة تخدم، هي اللي قاعدة تكتب. والله لا عندي compte فيسبوك انا، انت ما عندكش ولا ما عنديش، خاطر ما عندناش مشكلة في الموضوع هذا. فما ناس تخلص في عدة أندية تخلص باش تسب رئيس النادي وبتسب اللاعبين وبتسب المحبين وتسب المسؤولين. donc كلامك قلت الجمهور الافريقي العزيز الغالي. إيه؟ التريث التريث ثم التريث ثم مصلحة النادي الافريقي فوق كل الناس. وبربي تجبدوا في الاسماء هنا في البلاتو، سامحني، حتى اسم ما يكبر على النادي الافريقي، حتى اسم، لا حتى اسم، لا كبير لا صغير، لا يدري على حسين. صحيح، بارك الله فيك. ال club نتاع الرجال، ال club نتاع الرجال والترجي نتاع الرجال والنجم نتاع الرجال صالح جديد والناس كله نتاع الرجال، وحتى حد حتى نادي ما وقف على ملاعبي، على مسؤول، لا لعب كورة، لا لبس صباط، لا هذا، لا عمل كل شيء، ولا اللي بطل في زمن قصير ولا اقصر منه ما فماش. ودونا ازمة الافريقي من بعد الشخص هذا، ولو كان يعرفوا علاش ابعد الشخص هذا تو ما عادش يتكلم. وتضرب توا سي عادل ال club راهو سيد سي مختار، سيد ساعات ساعات روسنا وجعت من الكناس والتاس، وجعت تو وجوعنا روسنا من شو اسمه هو ليوناردو، من ليوناردو بتاع ال club. يا سي مختار يعيشك سي مختار، قلنا الاسماء. لا لا يا سي مختار، لا الاسماء اللي عنده شهية يوقفها، واللي عنده حاجة. اليوم فما حاجة انا نحب، اليوم كلمت ال président قلت له عايش خويا، جاينا دربي قدامنا saison، والقوي ما يرخش وما يقصش في نص اثنين. المخ ما يرخ، المخ عمره ما يرخ. اي عايشك. اليوم سي بسام، اليوم سي بسام الحاجة اللي تفرح، ال président غلط من برشا غلط، ما فهمش الكورة، جاب عصابة بعداه، ناس ززاره ذبحوه، هبط يشري وحده. انا احكي لك غريبة، كلموه هبط للسوق وحده مسكين، على ما غشوه هبط للسوق وحده، عنده 10 pivots، 10 سراول، جاد مشى شرى pivot. donc مسكين ولا يشك في كل شيء. اليوم انا ك clubiste، انا فما كلامي ما يعجبش برشا عباد، وقت اللي نجي نقول ال club هكا ال période ماهيش هي برشا تغشوا وين خلطنا. اليوم مختار ليش ندخلوا في ال club يتكلموا على ال club؟ اليوم سي بسام عندنا جمعية، عندنا جوارات صغار، اولاد الجمعية مع شوية recrutement ات في ال défense وراس بسام عندنا جمعية. اليوم ما ثماش recrutement ات خالد، احنا اولاد اليوم. لا يا اخي ال club هذيك نجموا نكملوا بها، والحاجة اللي تفرح سي بسام ال10 ماتشات اللي مازالونا الوليدات هذوما ما عندهمش ضغط كي باش يلعبوا، تو تشوفهم مش باش يلعبوا كورة. اليوم est-ce que عندك ولا ما عندكش؟ انت اليوم يا بسام انا كي نرى ال qualité اللي عند ال joueur هذه qualité وروح. انت deuxième mi-temps اللي عملوه contre l'Étoile ب10 ريتهم كيفاش الروح، ولاد الجمعية ينتميوا، ما تجيبليش joueur 31 سنة وياخذ في. في 80 مليون. تو فما joueur كان ياخذ في جمعية في 3 ملايين تجيبوا لل club من 3 ملايين ترجعوا 50 مليون ونجيب انا gardien. علاش نجيب gardien هذا avant-centre؟ gardien في ال temps faible يمنع لي بونتو يرجعني في الطرح، attaquant جمعية ماهيش ماشية ماركي لي بونتو يربحني. انا خويا فما joueur فما attaquant قالوا له باش تماركي، قال لهم je suis payé pour ça. تي رونالدو في الاحوال الجوية ماركي، في ناسيونال جيوغرافيك ماركي، في ثلاث في برنامج ثقافي يا ودي خلص فيك، انا خلص فيك. تقوليش président حتى ساعة على président انسان professionnel. اليوم جوارات تاخذ في 100 و120 مليون ربي يزيدك اللهم لا حسد، mais يا اخي ماني نخلص فيك باش تعطيني. انا جيت ال président ولا عام حكيت معاك باش نقول لك حاجة معلم، انا حومه عربي بفضل الله وال Club Africain نقزناه، اجا باش نعاونك من غير حتى فرنك. اول حاجة اعملها قلت له جيب جوارات اربطوا ب objectif. خويا نربطك ب objectif، انت تخلص ما يسالش تهز Coupe d'Afrique تو نعطيك، ما هزيتش Coupe d'Afrique ما خلصكش. لا معقولة المشكلة معقولة، فما des objectifs ما تجينيش يا اخي، ما تجيبوش انت. يا خويا ما تجينيش.